اللي حسام عاشور خد الجرأه وبشماله وفيها توفيق انها تروح لكوليبالي ويحطها بمهاره، لكن هي من الاول خالص من حسام غالي. هو حسام غالي حطها بلمسه واحده ليه؟ لان برده لازم ندي حسام عاشور حقه ان هو اتحرك. هي دي النقطه، لازم الديفندرات، لو الديفندرات ما بيتحركوش، دي اللي كنا بنتكلم فيها الماتش الاولاني، لو الديفندرات ما بيتحركوش رتم الفرقه بيبقى بطيء، رتم الفرقه بيبقى ما فيش بريدج، ما فيش كوبري بينقلك من نص ملعبك لنص ملعب الفرقه الثانيه بمنتهى السرعه، والاثنين ديفندرات واقفين، لكن الاثنين ديفندرات بتوع النادي الاهلي هم اللي عملوا الهدف. واحد من لمسه واحده وان تاتش وصل الديفندر الثاني لل 18 الخصم، حاول يشوط ما مسكش في وش رجله، راحت لكوليبالي استغل التوفيق فيها وحط هدف للنادي الاهلي. نزول كوليبالي تحت كتير بيعطي اجاي يكون راس حربه ثاني في النادي الاهلي. الكثافه الهجوميه اللي كنا بنتكلم عليها في الماتش في المباراه الاولى، صحيح. ان الكثافه الهجوميه قليله جدا. وبصراحه اي ثلاثه بيلعبوا في الحته دي بيلعبوا، اذا كان وليد سليمان بالظبط، مؤمن زكريا، هي بقت ميزه. ما قدرش يفرض. هتقولي النادي الاهلي مختلف عن دول، بس بكلمك عن فرقتين ثلاثه برضه في الاربعه الاوائل يا كابتن. السرعه في اداء كره القدم يا كابتن تامر تفرق كتير جدا. انا كمدرب بقف في الملعب واقول دايما كل تدريباتي على ان سرعه شفت الجول اللي جه اللي هو بتاع النادي الاهلي. انت شفت حسام غالي ضرب فرقه طلقه ب1 2 ازاي. خلاص اربع لعيبه. فهي سرعه الاداء بتخلي الفرقه اللي قدامك بترد فعل. حتى محمد جابر جوزيف بيسا مش متواجدين طوال الشوط الاولاني بالنسبه للنادي الاهلي، لان النادي الاهلي في ميزه كبيره جدا هي اللي ممسكه الماتش، السكند بول. دايما النادي الاهلي هو اللي واخد الكره الثانيه، فرقه طنطا مش موجوده ولا نص الملعب، فرقه طنطا مش موجوده، عشان كده النادي الاهلي دايما هو في استحواذ على الكره دايما في رجل حسام غالي او حسام عاشور. الكره بتبقى مثلا في هجوم النادي الاهلي لما بتترد من دفاع طنطا بتلاقي حسام غالي او حسام عاشور او عبد الله السعيد، فالسكند بول دايما بتاع النادي الاهلي، عشان كده لا وجود لطنطا. من مصطفى امين يلعب لجوزيف بيسا وماشي، بيسا يلعب لمحمد جابر ويلم ويغير، حسام غالي قاطع، لاعب واحده على طول، هجمه مرتده للنادي الاهلي، عبد الله السعيد استلم عبد الله غير اتجاهه، يلعب واحده طويله على طول عند ميدو جابر، صفاره وضربه حره في مكان مميز للنادي الاهلي. ميدو جابر هو اللي واقع، نتمنى له السلامه، خد كدمه كده فيها، وحكم اللقاء جنب اللعبه مدي القرار على محمد العشري. ادي اللعبه اهي، ادي اللعبه، والله ده احمد خالد اللي كان معاه، احمد خالد الظهير الايسر اهو، الزقه باينه والضربه الحره من مكان مميز على طول من غير ما تبص هتقول عبد الله السعيد. ادي ميدو قايم، ميدو جابر قام وهيلعب الضربه الحره عبد الله، وادي الحارس المرمى اسلام طارق على المتابعه. نادي الاهلي لقاءه القادم بفكركم هيبقى يوم الاحد هنا مع نادي الانتاج الحربي في نفس هذا الملعب. اما نادي طنطا هيبقى لقاءه القادم ان شاء الله الجمعه القادم مع نادي الزمالك في استاد غزل المحله. اسبوع 26 من مسابقه الدوري العام اللي هتبدا يوم الاربعاء ان شاء الله بعد بكره، الداخليه المقاصه، الاتحاد الجيش، اسوان الشرقيه، يوم الخميس بتروجيت والتعدين، دجله وسموحه والمقاولين وانبي. مباريات كلها هامه فوق وتحت نستمتع بيها ان شاء الله. هل هيلعب مين؟ عبد الله ولا معلول؟ الاثنين على اللعبه، في هناك يا وليد يا سليمان، بس وليد بياخد الجناب شويه، وليد بيجيد اللعب الجناب. ادي عبد الله، الشكل العام رغم كله واقف، ادي فتحي الجديه والصرامه الحقيقه من اللعيبه الجاده جدا الملتزمه اللي بتأدي بشكل محترم جدا، والله هو اللي على اللعبه مع عبد الله ومعلول. يلعب ظهير ايمن، يلعب في نص الملعب تلاقيه، يلعب ورا قلب دفاع، بدأ في قطاع الشباب منتخبات الشباب تلاقيه ما بيتأخرش. خلاص سبع فتحي، يبقى عبد الله ومعلول. مين اللي هيلعب؟ هنشوف. ادي عبد الله الشكل العام، عبد الله فوق عايز يعملها كده، يلفها من فوق الحيطه في الزاويه اليمنى، تعدي وتطلع وتبقى ضربه مرمى لصالح نادي طنطا، ضربه مرمى النادي الاهلي. ادي اللعبه تاني، وادي غالي لاعب، وادي العشري طالع ولاعب بدماغه جنب القايم، وفرصه تاني بتضيع من نادي طنطا. لا، لازم النادي الاهلي يبقى فيه كلام كتير في نص الملعب. ادي اللعبه اهي تاني وتالت جنب القايم، رايح معاه شريف لكن تعدي وتطلع عبد الله، حسام غالي بره، حسام غالي فوق، وفرصه بتضيع للنادي الاهلي.
اول هجمه مرتده سريعه للنادي الاهلي، وحسام غالي فوق بعد 16 دقيقه. دقيقه 16 والتقدم للنادي الاهلي ما زال 1-0. ادي اللعبه، وادي غالي عايز يلفها كده في الزاويه اليسرى، ما ظبطتش. ادي كره عبد الله لحسام غالي، ما ظبطتش. هيلعب اسلام طارق وفي سليماني وقف على كورته وجوزيف بيسا. شوف الراجل ده زي ما قلت لحضراتكم، بيلعب خالد عيد بجوزيف بيسا، بيرجعه يقفل مع احمد خالد الجبهه اليمنى للنادي الاهلي. هنشوف تاني على طول محاوله مصطفى امين، يلعب على طول عند دينيس، ودينيس مضغوط عليه لسه. دينيس بيسقط واحده عند جابر، نجيب قاطع، توصل لحسام عاشور. عبد الله السعيد بيلاقي مساحه وبيتحرك كتير في الملعب، بيدور على الهروب من رقابه مصطفى امين او حسين حلمي. يلعب لمعلول، معلول عايز يلعب لوحده، لعب لعبد الله اللي مكمل عرضيه، استلام على طول، لسه الكوره لورا. مين جاي؟ حسام غالي. لسه حسام وقف مره والثانيه، لعب لعاشور، عاشور يغير تاني لحسام غالي. فتحي فتح له في اليمين وبيدور، هيلعب لفتحي ولا يكمل ويلعب واحده طويله. لعب واحده طويله حلوه، بيحاول يستلم على صدره ويلعبها سليماني كوليبالي، لكن ما ظبطتش معاه، ما ظبطتش. جونيور اجاييه ما ظبطتش معاه. جونيور اجاييه جنب سليماني كوليبالي اهو، ولكن ضعيفه في ايد الحارس اسلام طارق. تاني كوره بتتلعب 4-3، يلعب على طول لكولوبالي، باص تاني لعبد الله السعيد، احمد خالد قافل، كولوبالي تاني، عبد الله السعيد يقدر فوق، يقدر عبد الله فوق، وضربه مرمى. هجمه مرتده سريعه للنادي الاهلي، وكان ممكن يجي منها هدف في الدقيقه 21. ادي اللعبه وادي تغيير. خرج مصطفى امين اقل كتير، مصطفى امين من رضا العزب وعايز يعدي، وعايز يعدي معاه علي معلول قافل معاه، واخد منه علي، وعلي يلعب واحده حلوه لجونيور، وجونيور يلعب على طول لعاشور، وجونيور تاني، جونيور ضربه حره للنادي الاهلي باينه جدا، وحكم اللقاء. وتغيير تاني لنادي طنطا، هيخرج اعتقد محمد جابر. ادي اللعبه اللي فاتت، وادي الضغطه على سليماني كولوبالي، وادي الضربه الحره للنادي الاهلي. ضربه حره للنادي الاهلي، ادي كولوبالي، وادي العشري، وادي رقم 25 حسين حلمي بيتكلم معاه، معرفش بيتكلموا بأنهي لغه. هنشوف الضربه الحره. ضربه حره للنادي الاهلي من حوالي نقدر نقول 30 يارد. عبد الله بيسقط واحده جوه، وحلوه يا كولوبالي، ما ظبطتش. سليماني كولوبالي الراجل زعلان، بيقول ايه اتعملت له من عبد الله حريريه، وسليماني كولوبالي واخدها لففه مباشره، لكن ما كملتش معاه سليماني كولوبالي. لكن الفكره حلوه ومدروسه وملعوبه حلوه. لعب على طول حارس المرمى اسلام طارق، طويله، غالي بيلمس، توصل الكره مع بيسا، والله هو اللي عامل دينيس 23. دينيس هو اللي عامل الفاول، ساقط في اللعبه اللي فاتت. لعب العرضيه، احمد خالد قاطع، ترجع الكره لحسام عاشور يغير اتجاهه لعبد الله ورضا العزب قطع، توصل لخفاجي، يلعبها على طول بقسطين، محمد مجدي كريسبو، خفاجي تاني يلعبها خمود غالي، بيسا، 3-4 باصات محاوله للهجوم، غالي قاطع، لاعب ورا لسعد سمير، وسعد يلعب واحده طويله، العشري بيرجع في نص الملعب جوزيف بيسا، محمود غالي، استلم غالي، يلعب لمحمد خفاجي، كولوبالي ما فيهاش حاجه، توصل الكوره على طول لاسلام طارق، كولوبالي معديه ما فيهاش. هل ادى فيها ايه؟ ادى فيها زقه على كولوبالي لمحمد اسعد ولا ايه؟ صفر الحكم، كانش فيها اشاره ولا كان فيها حاجه، خطا باصه وادى الفاول على كولوبالي. اسلام طارق يلعب واحده طويله وعاليه على طول بمشوار حلو، عبد الله كولوبالي استلام، يلا شايط ولا ايه؟ يلعبها حلوه وصد احلى يا اسلام طارق. بقول يلا عايزين نفرح ونسعد، هنا جول ما يهمش مين يجيب جوال، المهم ان صوتنا يعلى والناس تستمتع. كوره حلوه اتلعبت، ادي كولوبالي لعبها احلى، واسلام يا ولد طالع احلى وصادد، وفرصه وركنيه
تخيلوا الركنيه الثالثه للنادي الاهلي. اول للنادي الاهلي ودي واحده عرضيه ولسه خطر، وتاني اسلام بيمسك كورته على طول. تغيير للنادي الاهلي وركنيه حلوه اتلعبت، وتاني كرة سهلة. سعد سمير كان رايح مع اسلام طارق، وعلى طول حكم اللقاء هنا الذكاء بيهدي، بيسلموا على بعض، مش عايز مشاكل. الراجل عامل ماتش كويس حتى الان. بنلعب في الدقيقة 29 اعزائي مشاهدي نايل سبورت في كل مكان، وحتى الان الاهلي يتقدم بهدف لسليماني كوليبالي في الدقيقة 36. انذارين محمد اسعد ومحمد جابر في اللقاء. ادي سعد سمير زائق فيها والحكم ادى القرار. اسلام طارق خلاص طنطا عمل تغييراته اللي فاتت، وادي اللعبه الجميله والصده الاجمل. ضربه مرمى هيلعب شريف اكرامي. نص ساعه بالتمام والكمال، دخلنا على الربع ساعه الاخير من احداث اللقاء، والاهلي يتقدم 1-0. الاهلي يبحث عن النقاط الثلاث، اذا حققهم يواصل تربعه على قمه الدوري العام ويصبح رصيده في بنك النقاط 67 نقطه، لكن لسه الكلام بدري، لسه ربع ساعه. ده جودة، محمد جودة يرجع لورا لا غالي، وغالي يسقط واحدة جوه ال 18 على طول، بيطلع نجيب وضغط على طول توصل لحسام غالي. هجمة المرتدة للنادي الأهلي أطول من اللازم، توصل تاني لرضا العزت، وخد خفاجي مضغوط، توصل الكورة اهي، وادي اهي طالع رضا العزب، خفاجي شايط وحشة تطلع وتبقى ضربة مرمى لصالح النادي الاهلي. ادي خفاجي، محمد خفاجي اللي شايط صاحب القدم اليسرى. بقول لحضراتكم تغييرات خالد عيد كلها هجوميه، 3 تغييرات كلها هجوميه، سواء محمد خفاجي، سواء محمد مجدي كريسبو، سواء محمد جوده. ادي اللي موجودين في ملعب السلام، وادي على طول اتلعبت على طول لكريم نيدفيد، او اللعبه لنيدفيد. كريم يطلع احمد فتحي من اليمين، تطلع الكره وتبقى الركنيه رقم 3 للنادي الاهلي. الضربه الركنيه على الايام القريب، وترجع له تاني الكوره، يسقط واحده بقى الطويله العاليه اطول شويه، ما ظبطتش مع فتحي، تطلع تبقى ضربه مرمى لصالح نادي طنطا على اللعبه اسلام طارق. لكن بقول لحضراتكم نادي طنطا نادي عريق، والعلاقات ما بينه وما بين النادي الاهلي كبيره. ادي مهندس محمود طاهر، وادي المهندس فايز عريبي. شوف لقطه جميله، الاثنين رؤساء الانديه الناديين بيحضروا هذا اللقاء، معاهم مجلس ادارتهم هنا وهنا. طنطا والاهلي علاقات كبيره، ونجوم كتير انتقلت من نادي طنطا الى النادي الاهلي. اسماء رنانه كابتن. من ناحيه اليسار استلام لاجاييه جونيور، عايز يلعبها، خبره رضا العزب قاطع رضا، ويلعب على طول واحده لكن حسام عاشور يا ولد قافل كويس مكان حارس مرماه. اسلام واحده كده ناحيه الشمال، قاطع على طول جوزيف بيسا. جوزيف يلعبها في نص الملعب على طول لكريسبو، وتاني على طول خفاجي، تاني لجوزيف لاحمد خالد. احمد خالد بيلم كورته وبيطلع الكوره، لان في لاعب واقع من نادي طنطا. الف سلامه، اهو لاعب واقع من نادي طنطا. رقم عرضيه ظبط ولعب العرضيه، كوليبالي عايز يخطف لكن على طول مقطوعه، ترجع لبيسا. بيسا يرجع تاني محمود لاحمد خالد، قلشه وطالعه، وتبقى رمي التماس 40 دقيقه بالتمام. غير الايسر استلم احمد خالد ولم ودخل لجوه. احمد خالد يرجع لورا تاني، 3-4 باصات لطنطا لمحمود. محمود غالي باص مش مظبوط، مقطوعه النادي الاهلي. تبدا على طول في نص الملعب لحمودي، وحمودي يلعب باص برده مش مظبوط، تتقطع توصل لمحمد اسعد يغير اتجاهه، يلعب لخفاجي. علي معلول قاطع، ترجع تاني لاسعد، يلعبها كده قلشه، توصل ناحيه اليمين لاحمد خالد، يلعبها له على طول وياخد منه تاني محمد العشري، والعشري للنادي الاهلي. ادي اللعبه تاني، وادي تخبط وتطلع في الدقيقه 44. الاهلي يتقدم حتى الان في استاد السلام بهدف سليماني كل. حكم اللقاء ياسر فوزي، حكم الرابع في بناء على اشاره محمد الحنفي حكم اللقاء. هجمه 90 دقيقه بالتمام والكمال، وبدانا الوقت بدل الضايع، وضغط لطنطا محاوله هجوم، وتاني الكره بترجع لاحمد خالد وهيدي الاشاره اللعب، ومحمد خفاجي بالقدم اليسرى، خفاجي فوق وضربه مرمى لصالح النادي الاهلي.